إذا مرحبا بكم في فيديو آخر. دونك غادي نكملو لإكزيرسيس ديالنا اللي كيقول لك أسيدي كنا وقفنا آخر حاجة هي آخر كيسيون وقفنا لا كيسيون 4. قالك on déduire la convergence des deux suites إيديوين et فيديوين. صافي استنتج متقاربة. دونك عندنا لي بروبريتي ديال لي كونفيرجونس ديال لي سويت. ملي كتكون واحد لا سويت كرواسون إلا كانت ماجوري فكتكون كونفيرج. عاود واحد لا سويت ديكرواسون إلا كانت مينوري فكتكون ياش كونفيرج. دابا حنا إيديوين مالا ديكرواسون، إذا باش تكون كونفيرج فاش خاصها غير مينوري. إلا حاولت أنا نلقى المينوري فتكون هاد لا سويت مالا إي ديكرواسون عفوا إي كونفيرج. إلا كانت دابا فيديوين عندي مالا كرواسون، إلا جبرت لا الماجوري فغادي تكون لا سويت مالا فيديوين إي كونفيرج. صافي يعني الكرواسون كيمشي مع الماجوري والديكرواسون كيمشي مع المينوري. مزيان. دونك منين غادي نجيبو هاد المينوري والماجوري ديال هادي؟ صافي. اذا انا نعطيكم واحد الفكره، ربما يمكن في الكور ما رديتو لي شي بال او لا، المهم تقدر تكون اغلبيه يكون عارفه هاد القضيه هادي. انا نعمل لها كقاعده غادي ننزل هنايا. دونك نكتب لا كيسيون ديالي. دونك هذا لا كيسيون 4. ديما الاخوان في الورقه المسيحه خصني نكتب déduire la convergence de U1 et V مزيان. الوغ انا نعطيكم كقاعده هنايا فاش كتكون عندي الاخوان واحد لا سويت اي دو ان كرواسون. ملي تشوفني كنعمل لكم هاد الرمز هذا طالع زعما كرواسون، فكتكون هاد لا سويت كيلك سوا ان ابارتين ان. هاد لا سويت اش كتكون عامله؟ كتكون ماجوري، يعني كتكون هي اي عفوا كتكون مينوري باغ اي زيرو. يعني كتكون اي دو ان ديالي كبيره من اي زيرو على حسب ديك اي زيرو ولا اي واحد. بحال دابا حنا في هاد الاكزرسيس خدامين بان مجموعه ان. المجموعه ان كتبدا بزيرو، اذا غيكون اي زيرو. الا كانت عندي المجموعه ان ايطوال كتبدا بواحد فغنكتب هنايا اي واحد. صافي. اي سويت كتكون كرواسون فكتكون ياش ماجوري مينوري باغ اي زيرو. ناخدو واحد لا سويت باغ اكزومبل اي دو ان اي ديكرواسون. اي سويت كتكون ديكرواسون يعني نازله فكتكون ماجوري باغ اي زيرو. سافو دير كيلك سوا ان ابارتين ان. هاديك اي دو ان ديالي كتكون هي صغيره من ديك اي زيرو. عرفتو دابا الفرق؟ فاش كتكون لا سويت اي دو ان كرواسون هي كتكون كبيره من ديك اي زيرو، اما ملي كتكون ديك كرواسون هي كتكون صغيره من ديك اي زيرو. صافي. هادي قاعده مهمه بزاف خصك تعرف. هادي مهمه بزاف الاخوان. فإلاش ناخد لكم ما نعطيكمش الدرس، يعني ما نعملكمش الكور، ولكن نحاول نعطيكم اهم الحاجات اللي خصك تعرفهم في الكور. صافي. ربما تقدر الكور ولكن تقراه كامل، ولكن تقدر ما تردش تبان بعض الحاجات. هادو اهم الحاجات اللي خصك تعرف قراءة تكون عارفهم. مزيان. اذا شنو عندنا المعلومات لا اي دو ان دابخي لا كيسيون إن كيسيون اللي شفنا فيه اي دو ان كرواسون فيديو ان ديكرواسون. هاد لا كيسيون هذا لا كيسيون 3. d'après la question 3 on a i du 1 مالا i du 1 et عفوا i du 1 et décroissant. نرجعو للمعطيات نقراوهم مزيان، ربما نقدرو نكتبو شي خطأ هنا. شنو قلنا على i du 1 مالا et décroissant. صافي. i du 1 et décroissant. نهار الامتحان ما تكتبش هاد السهم هذا اللي انا كاتبو، لا تقدر i du 1 et décroissant. i du 1 et décroissant ça veut dire ياش كيلك سوا ان ابارتين ان. غنكتب هاد القاعده هادي اللي عطيتها لكم انا. كيلك سوا ان ابارتين ان اي دو ان مالا اي ديكرواسون. الوغ غتكون اي مينوري باغ اي زيرو. اي زيرو شحال هي 5. يعني لا سويت اي ان ديالي انا نزيد نكتبها هنايا كيلك سوا ان ابارتين ان اي دو ان مالا غادي تكون صغيره من 5. هادي مهمه غادي نحتاجوها. دونك هادي مهمه. صافي. غادي نحتاجوها. دابا غادي ندوزو عاود لا سويت عاود لا سويت فيديو ان. لا سويت فيديو ان مالا عندنا فيديو ان مالا دابخي لا كيسيون 3 اي كرواسون. دونك انطلاقا من هاد القاعده هادي اللي عطيتكم فاش كتكون اي دو ان اي كرواسون الوغ كتكون كيلك سوا ان ابارتين ان اي دو ان مالا كتكون كرواسون الوغ كتكون هي كبيره، يعني كبيره من عفوا حنا خدامين في في زيرو ياك في فيديو ان.
نستخدم فيديو ان. خاصها تكون فيديو ان هي كبيرة من ياش، هي كبيرة من في زيرو. سواء أن لا سويت اي مينوري. أنا نزيد نوضحكم بعض الأمور. فاش كتكون لا سويت كخواسون حنا فين محتاجين؟ في الماجوري، يعني حنا محتاجين في الماجوري، أما المينوري راه كيكون عندي. شكون هو المينوري؟ هو لو بروميير تيرم. شكون هو البروميير تيرم؟ يا إما في زيرو ولا في واحد على حسب لونسومبل اللي نتا خدام فيه. فاش كتكون لا سويت اي ديكرواسون حنا فين محتاجين باش كونفيرج؟ حنا محتاجين في المينوري. اما الماجوري راه عندي. شكون الماجوري؟ هو لو بروميير تيرم اللي هو في زيرو ولا اي زيرو. هذه الطريقه باش كنشرح لهم بها في السؤال. هاي بالنسبه لكم في الفيديو. هاي كنقول لهم فاش كتكون لا سويت كرواسون كتكون طالعه هاي. اذا حنا فين محتاجين في الماجوري. اما المينوري راه عندي. شكون المينوري؟ هو اي زيرو. فاش كتكون لا سويت اي ديكرواسون حنا باش كونفيرج اش خصها ديكرواسون؟ خصها المينوري. اما الماجوري المينوري انا اللي كنحبقاش عليه. اما الماجوري شكون هو؟ هو هاد لو بروميير تيرم اللي كيكون الفوق. صافي معايا؟ اذا هذه هي القاعده ديالنا. هذه مهمه خصك تعملها في البال ديالك مزيان. وشحال في زيرو؟ في زيرو هي واحد. غادي نزيد نوضح هذه. دونك عندي كيلك سواين بارتي الفيديو إما لا كبيرة من واحد. صافي مزيان. ولكن هادشي هذا فين غيفيدنا؟ من الصباح حنايا هادي كرواسون هادي ديكرواسون هادي ماجوري هادي مينوري. شحال د التخربيق. دونك كيفاش؟ الوغ لاحظ معايا. اجي السؤال هاد فيديو ان صغيره من ايديو. حنا بينا في سؤال دو فيديو ان صغيره من ايديو ان ياك. دونك حنا شنو الهدف ديالنا الاساسي دابا حاليا؟ حنا راه باقي كنبقشو على الماجوري ديال قلنا ايديو ان مالا اي ديكرواسون. حنا كنبقشو على المينوري ديالها. وفيديو ان مالا كرواسون حنا كنبقشو على الماجوري ديالها. هذا هو الهدف ديالنا الاساسي. صافي. اما هادو غير مراحل كندوزو منه. صافي معايا؟ اذا قلنا ايديو ان ديكرواسون فعطينا على الماجوري. وفيديو ان كرواسون عطينا على المينوري. دابا حنايا باقي غنستخدمو لا كيسيون ياش لا كيسيون 3 d'après la question 3 اش عندنا؟ قلنا كيلك سوا ان ابارتين ان. شنو عندنا على فيديو ان؟ صغيره من اي ان ياك. مزيان. دونك دابا ركز معايا مزيان في هاد اللحظه اللي غادي نعملها. الفيديو ان قلنا سيدي صغيره من ايديو ان. وايديو ان مالا ايديو ان صغيره من 5. انا كتبت لكم هنا. حنا عندنا ايديو ان صغيره من 5. منين جبتها من داك المينور من الماجوري ديال ايديو ان. وشنو عندنا على فيديو ان؟ كبيره من 1. اذا غادي نجي هنايا عاود عندي فيديو ان مالا كبيره من 1. كبيره من 1. مزيان. اذا من هاد الدرجه هادي شنو يمكن لي نستنتج؟ يمكن لي نستنتج ان مهما يكون ان كنت من ان باللي ياش باللي فيديو ان راها صغيرة من 5. بلي فيديو ان راها صغيرة من 5. وباللي هاد فيديو ان راها كبيرة من 1. صافي. فيديو ان راها كبيرة من 1. صافي. اذا ها انا جبرت الماجوري والمينوري. صافي. اذا الماجوري ديال الفيديو ان شكون هو؟ هو المينوري ديال ايديو ان. بعد حنا بعد بلاش. دونك عندنا الماجوري ديال فيديو ان الماجوري ديالها شكون هو؟ الماجوري ديالها دونك هو انا عاد لازم نتاكدوا من هذه ان ايديو ان ديكرواسون. الوغ ايديو ان كتكون ماجوري يعني الماجوري ديال فيديو ان هو الماجوري ديال ايديو ان. والمينوري ديال ايديو ان حنا عندنا ايديو ان ديكرواسون حنا كنبقشوا على المينوري ياك. والمينوري ديال ايديو ان شكون هو؟ هو المينوري ديال فيديو ان. صافي. باش تلاحظوا هاد القضيه هادي وصافي مزيان. اذا دابا شنو عندنا حنايا؟ دونك دابا غادي نجمعوا المعطيات ديالنا باغ سويت اولا نعملوا واحد الصفحه جديده ميبقاش هادشي هذا مزيان. باغ سويت وبالتالي باغ سويت عندنا سيدي ايديو ان مالا اي ديكرواسون ياك. اي ديكرواسون. وشنو الشرط اللي معاها جبرنا؟ ايديو ان ديكرواسون زيد ومينوري باغ 1. شنو معنى ايديو ان مينوري؟ معناتها ان ايديو ان هي كبيره من شي عدد. شنو معنى ايديو ان ماجور؟ معنى ان ايديو ان هي صغيره من شي عدد. اذا هنا ايديو ان كبيره من 1 فهذا كيدل على ان ايديو ان مالا مينوري. ايديو ان مينوري
minoré par 1 par 1. كتبت واحد جوج مرات par 1 ياك. donc ولا alors U de une مالا et converge. دابا غادي ندوزو هنايا غندوزو في دو ان. عندنا في دو ان اسيدي مالا اي كرواسون. ومن المعطى اللي فات شنو جبرنا ان في دو ان مالا اي ماجوري باش ماجوري بار 5. علاش؟ حيت ان اي دو ان راه جبرناها صغيرة من 5 ياك. هاي اي دو ان جبرناها صغيرة من 5. اي دو ان صغيرة في دو ان صغيرة من 5 فهذا كيدل على ان اي دو ان مالا ان في دو ان مالا اي ماجوري. مزيان et donc صافي في دو ان اي كرواسون اي ماجوري بار 5. اذا الوغ هنا غادي نستنتجو دابا الوغ في دو ان مالا اي كونفيرج. اذا هما بجوج بهم اسيدي كونفيرج. صافي الامور دابا واضحه. دونك فين كان الاشكال؟ كان الاشكال غير في الماجوري وفي المينوري. صافي وهادي باش كنستخدمو هاد لا بروبريتي تو سويت دي كرواسون اش كيكونوا ماجوري و تو سويت كرواسون اش كيكونوا مينوري. صافي والماجوري في دو ان هو الماجوري ديال دو ان والمينوري ديال اي دو ان هو المينوري ديال في دو ان. صافي هادشي اللي كاين يا اخوان. دابا غادي ندوزو السؤال اللي موراه. قال لك اسيدي دابا غادي نرمزو سوا لا ليميت بما انهم اي دو ان كونفيرج و في دو ان كونفيرج فالليميت ديال اي دو ان تكون كتساوي شي عدد. هذا هو الديفينيسيون يعني هذا هو التعريف ديال لا كونفيرجونس دو سويت. يعني ان اي دو ان كونفيرج صافي دير ان لا ليميت ديال اي دو ان كتساوي شي ال شي عدد. حنا باقي ما عارفيناش وصافي. و في دو ان كونفيرج صافي دير ان في دو ان راه تساوي شي ال بريم يعني شي ليميت اخرى. صافي تقدر تكون كيساويو بعضياتهم. يقدر يكون ربما يقدر يكون ال كتساوي ال بريم يقدر يكون كيخالفو بعضياتهم. صافي حنا غنشوفو ان في هاد الاكزرسيس عندنا فعندنا ال كتساوي ال بريم. متفقين معايا؟ اذا حنايا باش نوضحو الامور ديالنا غادي نجيو هنا نزلو هاد النقطة ان لا ليميت بلوس لانفيني دو اي دو ان كتساوي ال و لا ليميت بلوس لانفيني دو اي دو ان كتساوي ال بريم. صافي نبداو بلا كيسيون 5 ا. 5 ا اش كيقول لك اسيدي اش كيقول لك اسيدي مونطري بلي ال كتساوي ال بريم. يعني غنحاولو حنا نبينو بلي ال montrer que L égale L prime. Ça veut dire أن هاد الليميت ديال اي دو ان راه كتساوي لا ليميت ديال في دو ان. فهمت؟ مزيان. دونك دابخي لا كيسيون أولا دابخي لي دوني المعطيات شنو عندنا في المعطيات؟ عندنا أن اي دو ان بلس ان كتساوي اي دو ان زائد في دو ان على جوج. هنايا قبل ما نبدا الإكزارسيس ديالي غنعطيكم واحد الفكرة هادي مهمة وخصكم عارفينها. هي ربما هي الراس ديالك عامر فيه بزاف د الأفكار ولكن البروبليم فين هو؟ البروبليم هو أنك تكون مفاهمش مزيان. فهمتي؟ ما عرفتش كيفاش توظف داكشي. اما دابا هادشي اللي كنكتبو غتجبرك النص كبير عارفه. ملي نجلسو على الارض مكاينش شي احسن من الجلسه على الارض. كنسجلكم في فيديوز انا جالس على الارض باش كتجي جلسه معوضه. متفقين معايا الاخوان؟ الله. دونك الاخوان انا كنقول لكم دابا الراس ديالك عامر فيه بزاف د المعلومات ولكن لو بروبليم فين هو انك باقي ما كتعرفش كيفاش توظف داكشي. يعني كيفاش تخرج وكيفاش تجاوب باقي ما كتعرفش. هذا البروبليم. حنا ان شاء الله في هذا الفيديو هذا ربما نقدر نتينا هادشي هذا راه عارفو ولكن متبعني كتفرج. علاش متبعني؟ حيت ربما كنقول شي حاجات اللي تقدر انت كتستافد منه. فهمتيني كيفاش؟ يعني اللي فاهم بالعكس راه اللي فاهم ملي كنكون انا كنهضر كيزيد يفهم كثار وهذاك اللي ما فاهمش كيكون كيفهم. يعني بزاف نقول انا بزاف د الحاجات اللي بعض المره ما كنبغيش نقولهم. يعني مثلا باش ما نطلعوش باش ما نزيدش نخربق لك الراس ديالك ولا مره كنخرج شي هضره ديك الهضرات اللي كنخرجهم الناس اللي فاهمين الامور مزيان يقدروا يستوعبوهم واللي ما فاهمش مزيان ما لا قد عليه كيشبر. صافي الاخوان مزيان. الوغ دابا ندوزو الفيديوز ديالنا غالبا الاخوان غادي يكونوا 30 دقيقه. صافي غالبا يكونوا 30 دقيقه ونكتبوا الكيلو زرق
واخا دابا انا نعمل لكم واحد التذكير مزيان اسيدي. اجي ستيلو هنايا. شوف ملي كتكون اي دو ان كونفيرج شنو معنى اي دو ان كونفيرج؟ معناتها ان لا ليميت بلس لانفيني اي دو ان كتساوي شي عدد كينتا من اخ. متفقين معايا؟ وفي هاد اللحظه لا ليميت بلس لانفيني اي دو ان كتساوي هي نفس لا ليميت بلس لانفيني اي دو ان بلس 1 واللي هي كتساوي ال. يعني فحال اي دو ان بلس 1 الليميت ديالها بحال اي دو ان راه كيكون عندهم نفس الليميت. صافي الاخوان ردوا لي فهاد القضيه هادي مزيان. فاش كتكون اي دو ان كونفيرج معناتها ان لا ليميت بلس لانفيني دو شحال كتساوي ال. وفي ديك اللحظه لا ديفينيسيون ديال لا كونفيرجونس دين سويت كيقولك ان اي دو ان بلس 1 و اي دو ان راه عندهم نفس الليميت، يعني بحال بعطيتهم غيكون. صافي هادي حاجه بديهيه عطني عاودنا نذكروها ما فيها بس الواحد الا تفكر. دابا غادي ندوزو اسيدي. صافي عقل لي على هادي مزيان، هادي كنستخدموها بزاف. صافقين يلا سيدي ندوزو نخدمو بهداك المعطى ديالنا اللي هو سيدي اي دو ان بلس 1 كتساوي اي دو ان زائد في دو ان على جوج. صافي واخا قلنا اي دو ان بلس 1 ايكال اي دو ان بلس في دو ان سور دو. هادشي هذا اللي غادي يعطيني هذا اللي غادي يعطيني عندنا اي دو ان بلس 1 ايكال او نخليوها هيدا باش تبان لكم مزيان. ماشي مشكل نخليوها هيدا حتى نكملو عليه. كتساوي اي دو ان زائد في دو ان. صافي الاخوان دابا هاد ان غادي طونفيرني بلس لانفيني، يعني غندخلو الليميت. غندخلو الليميت هنايا عطيني هي جوج اي دو ان بلس 1 كتساوي الليميت بلس لانفيني اي دو ان زائد في دو ان. بما ان هاد لي سويت كونفيرج فيمكن نفرق الليميتات، يعني هنايا غادي ترجع لي جوج مضروبة لا ليميت هنايا لي سويت كونفيرج، يعني نحقق نفرق لي ليميت. عطيني الليميت اي دو ان بلس 1 وهنا كيمكن لي نفرقهم، يعني ترجع لا ليميت بلس لانفيني اي دو ان زائد لا ليميت بلس لانفيني في دو ان. هاد القاعدة هادي صحيحة فاش كيكونو هاد لي ليميت اكزيست. صافي مزيان واخا. الوغ شحال قلنا حنايا لا ليميت بما ان ال بما ان اي دو ان بلس اي دو ان كتساوي الليميت ديالها كتساوي ال، فحتى اي دو ان بلس 1 تكون كتساوي ال، يعني عطيني هنايا جوج. انا كتبت لكم بالالوان جوج مضروبة في ال اش كتساوي. شحال لا ليميت ديال اي دو ان قلنا هي ال، شحال لا ليميت ديال في دو ان هي ال بريم. صافي مزيان. دابا غادي نجيبو هذا من الطرف هذا، يعني ترجع لي جوج ال ناقص ال اش كتساوي ال بريم. سافودير ان جوج ال ناقص ال هي ال، دونك كنجبر ان ال كتساوي ال بريم. صافي إذن هذه هي النتيجة اللي كان خصني دو لو ريزولتا. دونك هذه هي النتيجة اللي كان خصنا الإخوان. صافي مزيان. دونك أنا كنقولكم ردو لي بين إي دو إن بلس أن و إي دو إن راه عندهم نفس ليميت في الكا ديال إي دو إن إي كونفيرج. متفقين معايا؟ وكنتمنى يكون السؤال هذا واضح. ودابا غادي ندوزو لا كيسيون 5 بي. دونك 5 بي 5 بي اش كيقولك 5 بي اش كيقولك؟ كيقولك اسيدي مونطخي كو لا تمشي عند السؤال مرة ثانية. مونطخي كو دوني لا فالور دو ال، يعني ال شحال كيساوي ال شحال القيمة ديالو. صافي مزيان. دونك كمعلومة شني عندنا ال شحال كيساوي ال راه كيساوي ال بريم. صافي إذا إلا جينا المعطى الثاني في دو ان كتساوي 5 على اي دو ان قلنا اي ان اش كتساوي 5 على في دو ان. صافي هادشي اللي غادي يعطيني ان اي دو ان في دو ان اش كتساوي 5. دابا غادي ندخلو لا ليميت د ان طونفير بلس لانفيني. شحال عطيني لا ليميت بلس لانفيني د اي دو ان في دو ان كتساوي ليميت بلس لانفيني د 5. باش نوضحوها ليميت بلس لانفيني د 5 هي 5 وليميت اي دو ان في دو ان كتساوي ال بريم. قلنا سيدي قبيلاتي بلي ال كتساوي ال بريم. هاي قلنا ال كيساوي ال بريم. صافي اذا هنا شحال غتعطيني؟ غتعطيني ان ال مضروبة في ال اش كتساوي 5. ال مضروبة في ال كتساوي 5 بدل ان ال او كاري كتساوي 5.
دابا غادي ندخل هنايا الراسين كاري صافي. غندخل راسين كاري كتساوي راسين كاري دو 5 وهادي كتعطيني لا فالور ابسولي دو ال. لا فالور هادي راه كتساوي لا فالور ابسولي ملي كيكون الاس 2 تاحس فكتكون هي القيمة المطلقة. وهذا غادي يعطيني يا اما ال كتساوي جذر 5 او ال كيساوي ناقص جذر 5 صافي. بما ان حنا عندنا اي دو ان بوزيتيف ال شنو هو الليميت اي دو ان ولا في دو ان. حنايا عندنا ان واش غناخدو جوج بيهم لا يعني ناخدو وحده بيهم. بما ان عندنا اي دو ان مالا اكبر من الزيرو فالليميت فال انا نزيد نوضحها فلا ليميت بلوس لانفينيت اي دو ان اللي هي كتساوي ال شحال تكون حتى هي تكون بوزيتيف. اذا حنا خرجنا 5 جذر 5 وناقص جذر 5 حنا ناخدو الحل اللي موجب ياك حيت عندنا اي دو ان بوزيتيف. دونك اذا ال غادي يساوي 5 صافي الاخوان. يعني ان لا ليميت بلوس لانفينيت اي دو ان شحال كتساوي 5. ونفس الشيء قلنا ان لا ليميت بلوس لانفينيت في دو ان حتى ال ديال ال بريم ديالها شكون هو ال بريم. ال بريم راه هو ال شحال جبرنا ال هي 5 يعني غادي نجبرو حتى لا ليميت بلوس لانفينيت في دو ان كتساوي حتى هي 5 يعني ان اي دو ان في دو ان عندهم نفس الليميت ولا ليميت كتساوي 5. السؤال الاخراني اش كيقول لك؟ قال لك اسيدي شنو يمكن لك تستنتج شنو يمكن لك كوبو اون كونكلور شنو يمكننا نستنتجو. وكنحاول نصغر هذه بعدا غنكمل ليه هنا في لي جبد ورقة أخرى صافي نكمل ليه في هاد البلاصة هادي. هيدا أجي بحال هاك هيدا صافي سيدي. دابا شنو يمكننا نستنتجو السؤال 5 سي شنو يمكننا نستنتجو 5 سي شنو يمكننا نستنتجو. الوغ شنو عندنا اي دو ان ديكرواسون وشنو عندنا لي في دو ان كرواسون وعندنا ان اي دو ان و في دو ان عندهم نفس الليميت سافو دير ان اي دو ليميت اي دو ان موان في دو ان شحال كيساوي زيرو حيت ليميت اي دو ان 5 و ليميت في دو ان 5 5 ناقص 5 زيرو. اذا هذا التعريف دمن هذا التعريف ديال لي سويت ادجاسون. دونك اي دو ان اي في دو ان سون adjacent حيت التعريف ديال لي سويت ادجاسون اش كيقول لك؟ كيقول لك ان اي دو وحده فيهم خصها تكون كرواسون وحده فيهم خصها تكون ديكرواسون والليميت ديال الفرق ديالهم كيساوي الزيرو. دونك هادشي اللي جبرنا انا ديكرواسون اي في دو ان ديكرواسون وعندهم نفس الليميت صافي دغنا في دو ان موان لا ليميت دو اي دو ان موان في دو ان تيكال زيرو. اذا اي دو ان في دو ان مالهم سون ادجاسون. دونك هذا هو اكزرسيس ديالنا. كنتمنى يكون هاد الاكزرسيس واضح ومفهوم. وهاد الوراق اللي كنعملهم كوريكسيون غادي تجبرهم في انستغرام الاخوان. ربما تقدر تكون ما كتكتبش معايا ولا كذا باش نسهل عليك العمليه باش انت ملي بغيت تراجع فيمكن لك ترجعي انستغرام وتجبر هاد الوريقات هادو بلا ما تبقى ترجع تفرج في الفيديو من جديد صافي الاخوان. دونك كنتمنى يكون هاد الاكزرسيس هذا واضح ومفهوم ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. تبارك الله عليكم.